بسم الله الرحمن الرحيم. عملت فيديوهات قبل كده عن التوظيف كتير قوي، لكن كل شويه كان حد يجينا على الخاص يسال يقول لي طب معلش موضوع لينكد ان ده ايه الموضوع، وهل ده موقع فعلا مهم ولا لا؟ وانا شايفه داخل المشترك كده في كل الفيديوهات. ايه حكايه لينكد ان دي؟ موقع لينكد ان واحد من اهم المواقع اللي احنا بنعتمد عليها في موضوع التوظيف. ليه طبيعه خاصه كده هوريها لكم دلوقتي. بنعمل تسجيل دخول من كلمه لينكد ان من جوجل، بيدينا الشاشه طبعا اللي بندخل نسجل بيها، يا اما بالايميل وباسورد يا اما بتسجل بيها من جوجل. انا سجلت طبعا بايميل وباسورد ودخلت عملت لي بروفايل. البروفايل ده هو سر اللعبه كله اللي بنعمل فيه لينكد ان. كل المواقع اللي اتكلمنا عليها قبل كده بتدخل تكتب الوظيفه اللي انت عايزها، بتكتب مؤهلك، بتكتب الخبرات بتاعتك، الكلام ده. الا لينكد ان بتعمل له صفحه زي صفحه فيسبوك، بتيجي هنا مثلا ده البروفايل بتاعي اللي انا عملته، ودي الصفحه الرئيسيه اللي انتوا شايفينها. بنتصفح مع بعض الصفحه الرئيسيه، بنلاقي فيها شويه حاجات كده انتوا نفسكم لما تصفحوها هتلاقيها تهمكم شويه. تعال ندخل على البروفايل بتاعنا، الصفحه الاولى. انا ممكن اسيب الصفحه بالعربي او اسيبها اعملها بالانجليزي اللي انا عايزه حسب ما انت تشوف. نصيحتي ليك طبعا تعملها بالانجليزي، عشان في ناس من دول حتى عربيه زي الامارات بيحتاجوا حد كاتب بالانجليزي يعرف يطمنه يعرف لغه، بيشوفوا اختبارات ليه، حاجات زي كده. مش الصفحه بس او الكتابه اللي بتبين، لكن طبعا عشان تبقى واخده وضع ان يكلمك اي حد من اي دوله. طبعا دي الصفحه الرئيسيه اللي احنا بنتكلم عليها، وده البروفايل اللي بندخله طبعا هنا عن طريق صفحتي. بنكتب هنا عرض الصفحه الشخصيه بتاعتك والكلام ده كله، ودي اعدادات خصوصيه، حاجات انتم متعودين عليها طبعا. لو جالك اشعارات، يعني ايه اشعارات؟ الصفحه دي زي فيسبوك بالظبط. يعني ممكن حد يجي لك مثلا يبعت لك رساله زي ما تشوف دلوقتي، زي مثلا حد يبعت لك مثلا وظيفه، حد يقول لك طب عايز اتناقش معاك في حاجه اي محتاجه، لان انت بتعمل هنا حاجه اسمها كونكت. كونكت ده اللي هو بتضيف ناس عندك زي الفيس بالظبط، وبتعمل برضو متابعه وحاجات زي كده. بيجي لك على الاشعارات هنا. انا ما عنديش طبعا اشعارات دلوقتي جاتني، فبيقول لك لا توجد هنا اشعارات. بنبدا ندخل مثلا في حاجه ثانيه مثلا زي الرسائل. الرسائل لما جيت اعملها قال لي ابعت لك بريد الكتروني دلوقتي. البريد الالكتروني ده من شانه ان انت تعمل لي ايه؟ تاكد لي البريد الالكتروني. قلت له حاضر، اديني بقى اكدت لك البريد الالكتروني. قال لي حد اكثر استفاده من حياتك المهنيه كذا كذا والكلام ده كله. هقول له حاضر، اسجل بجوجل والكلام ده. انا اصلا مسجل هنا، فانا طبعا هرجع هنا واخلص الموضوع دوت وهسجل هنا. انا مسجل هنا. طب انا يعني عملت الموضوع ده خلاص هنا في الرسائل والكلام ده كله. قال لي عشان انا اصلا مسجل قبل كده، مسجل طبعا بايميل وباسورد الكلام ده كله. باجي هنا على الوظائف، طبعا بقول له هنا بالنسبه للوظائف بتبدا تعمل عمليه بحث. هنا بتكتب الوظائف اللي انت هديك هنا شويه امكانيات كده هتبص عليها، انك بتكتب الوظيفه اللي انت عايزها وبتبدا تعمل كونكت مع الناس، اتصال بيهم. ليه الكلام ده كله؟ عشان الناس اللي في نفس التخصص بتاعك، عشان تبقى الصفحه كلها شغاله بنفس التخصص اللي انت بتبحث فيه عن وظيفه. انت بتسيب الصفحه بعد كده وبيبدا يجي لك ناس عليها كتير جدا، وبتبدا تعمل كونكت كتير مع ناس كتير جدا. دوس هنا طبعا على شبكه. الشبكه دي اللي هي بتبقى مع ناس كتير، اضافه جهات اتصال. انت بتبدا تعمل جهات اتصال عندك عن طريق الايميل بتاعك وعن طريق الشغل اللي انت بتعمله. وبنرجع لصفحتنا الرئيسيه مره ثانيه وبنبدا ندخل على الصفحه. بضيف صورة شخصية هنا، ودي واحدة من أهم العوامل اللي لازم تكون مهتم بيها، زيها زي الوظيفة وزي الخبرة والكلام ده كله. ليه الكلام ده كله؟ لأن الوظيفة هنا اللي أنت بتكتبها أو الخبرة اللي أنت بتكتبها ده شيء هو هيشوف كده ورق والكلام ده، لكن الحاجة اللي في وشه دايما إيه؟ هي الصورة. الصورة لما بندخل عشان نبدأ نعملها لازم نراعي إن هو بيدينا يقول لك مقاسات معينة، يعني مش أي صورة أنت هتيجي تحطها، لأن أنا في كذا صورة حطها هنا، لكن هو طبعا مرضيش غير بمقاس معين في الصور، فلازم انت بتصغر. بديك امكانيه انك بتصغر الصوره، بديك امكانيات كويسه وانت بتنزل الصوره. طبعا هنا صوره البروفايل نزلت اي حاجه بصفه مؤقته عشان الناس تبدا تشوف حاجه زي كده، تلاقي ملامح معينه للصفحه وتبدا تشوف البروفايل الخاص بالموضوع في لينكد ان. طيب انت بتنزل هنا طبعا حاجه خاصه بيك انت وبشغلك، تبين ايه الحاجه اللي انت عايزها. نفترض ان انت انجينير مثلا، الكتريك انجينير مثلا، مهندس كهرباء، بتبدا تنزل حاجه خاصه بشغلك. هنا صوره هنا عايز تلبس فيها بدله، عايز تكون
بجد لازم الصوره هنا مهمه جدا جدا، ودي واحده من اهم العوامل اللي لازم تكون بتراعيها. بيديك هنا شويه اقسام وبيقول لك ان في حاجات هنا متاحه اللي هو ايه؟ العثور على وظيفه جديده، التوظيف، التقديم. بتقول له طب انا عايز العثور على وظيفه جديده، بيبدا يديك هنا اضافه مسمى وظيفه. طب عايز دوام من مقر الشركه، عايز دوام جزئي، عايز دوام كامل، انت من سكان القاهره والجيزه، انت مش عارف، بيديك شويه بيانات. انت بتبدا بقى تشوف عايز عقد فتره تدريب مؤقت، الكلام ده بتعمل. على فكره الصفحه دي ما كانتش موجوده، لما بقت موجوده عملت اتاحه كويسه جدا جدا لكل الناس عشان تبدا تسهل على نفسها. بيقول لك بالنسبه للقسم الشخصي، انت عايز تضيف عليه حاجه، هتقول له بقى انا عايز اضيف عليه، يعني هو بيديك شويه حاجات معينه. قول له انا عايز مثلا اضافه نبذه، انا عايز اضافه معلومات تعليم، انا عايز مش عارف ايه، انا عايز شويه حاجات معينه. هيقول لك طب معلش انت عايز حاجات في التوصيه، عايز اي حاجه من كده. انت بتدخل تبص تشوف انت عايز تضيف ايه وتبدا تضيف لنفسك. بيقول لك انا عندي هنا في مقترحات انا عايز اخليك انت تقدمها او حاجه زي كده، فانت بتيجي في المقترح ده برضو بتشوف انت عايز تملى وتكتب ايه فيه والكلام ده. خلي بالك يا صاحبي من حاجه مهمه جدا، ان انت لما بتيجي برضو بتعرف ان الصفحه دي زي الفيس، يعني ايه؟ بتنزل فيها بوستات وبتنزل فيها شغل وبتستقبل فيها زي الفيس بالظبط. طيب في ايه تاني انت ممكن تاخده هنا من الصفحه دي؟ عندك هنا التحليلات لمشاهده الملف الشخصي، دي طبعا هتدخل تبص عليها زي ما بتدخل تبص عليها بالظبط في الفيس. برضو نفس الكلام هنا، وضع صانع المحتوى. بص اللي انت عايز بقى انت ظبط نفسك زي ما مظبط نفسك في صفحه الفيس، بس خلي بالك ان في صفحه الفيس بتكتب حاجات كده براحتك وبتكون بدلع، لكن هنا مفيش هزار. يعني ايه كلمه مفيش هزار؟ يعني انت لو في الكليه مثلا اتدربت على حاجه معينه في سنه ثانيه في ثالثه الكلام ده، اوعى تكتب له الكلام ده في التوظيف ولا في الخبره ولا الكلام ده، لان لا يمكن يلتفت للكلام ده، بيعتبروا حاجه زي ايه؟ هزار. فطبعا ما ينفعش تتكلم في حاجه زي كده مع اي حد في شركه تقول اصل انا اتدربت 3 اشهر، اصل انا مش عارف ايه الكلام ده كله. مديك كمان هنا لغه الملف لو عايز تغيرها، انت بتدخل من هنا بتغير لغه الملف زي ما انت عايز، لكن طبعا انا مش مغيرها لان دي حسب ما كل واحد ما بيعوز. هنرجع طبعا هنا للصفحه الرئيسيه بتاعتنا عشان نعمل حاجه مهمه، هو ان احنا بنعمل بدء منشور. يعني بدء منشور زي الفيس ما بننزل منشور، بس خلي بالك هنا انت بتنزل منشور للكونكت بتوعك. يعني خد بالك ان انت هنا مش بننزل حاجه نهزر بيها مع الناس، الكونكتور بتاعك اللي هيكون مثلا في حدود 300 500 حسب ما يكونوا ان شاء الله باذن الله، اللي دول بيكونوا ناس متخصصين في التخصص بتاعك. يعني مش بنزل حاجه معينه عشان بتهزر مع ناس او بتقول او بتعيد او يزيد او الكلام ده. تقدر تخلي حد معين هو اللي يشوف، او انت بس اللي تشوف، او ما تخليش حد يشوف مثلا اللي انت عامله ده خالص، او الزملاء فقط او الكلام ده كله. طيب ايه اللي نقدر نعمله؟ ممكن تعمل هنا كمان حاجه زي مسابقات، حاجه زي كده، الله اعلم بقى انك ايه باللي انت عايز تعمله. بس خلي بالك ان هنا مفيش هزار في لينكد ان، يعني او زي ما بنعمل في الفيس او الكلام ده، هنا الدنيا هتكون جد شويه، فخلي بالك من الموضوع ده. هنا الاضافات اللي انت عايز تضيفها للناس، انت بتضيف ناس معينه، الناس دي مثلا بيكون في وظائف، في حاجه بتنزل عندك، بيعمل لك مثلا بتبعت له حد بيعمل معاك كونكت، واهم حاجه ان يكون عندك فولور وكونكت كتير. خلي بالك على الصفحه بتاعتك. لو انا حبيت دلوقتي اغير اسمي مثلا هاني عويضه ده، بدخل هنا بدوس هنا على الاوبشن اللي هو مدوني ده، بيبدا يديني هنا عايز تغير هنا اسمي واسمي الكلام ده. يعني مش عايز تغير مثلا تخلي اسمك هنا مثلا هاني عويضه اي اسم مثلا تكون يعني للشهره اكتر، او اسمك الحقيقي ما يكونش اسم شهره والكلام ده، تقدر تغير بسهوله. بتقدر تعمل هنا اضافه مثلا موقع انت عايز تعمله، وبتبدا هنا تعمل اضافه عنصر هنا التحويل او الكلام ده. خلي بالكم هنا اللي بيظهر هنا ايه لما بنعمل حفظ، بيظهر الاسم اللي انت مختاره جنب ايه؟ بيظهر الاسم اللي انت مختاره جنب اي بوست وحاجه بتنزلها، الوظيفه بتنزل جنبها، ودي حاجه مهمه جدا انت لازم تكون عارفها. راعي ان انت بتكتب الوظيفه وانت بتكتب الاسم ان كل حاجه بتظهر للشخص اللي انت بتعمل معاه كونكت، والناس الفولور اللي موجودين برضو بيظهر عندهم لما بتبدا تتكلم معاهم او تعمل معاهم تواصل. بالنسبه هنا للاتاحه، هنا انا بيقول لك هنا العثور على وظيفه. طب العثور على الوظيفه دي بيقول لك انت عايز فعلا وظيفه دلوقتي حالا، بتقول له
تقول له يقول لك مثلا انا ببحث عن فرصه مثلا تانية، بس انا عندي شغل بس ببحث عن فرصه تانية، لازم تكتب له الكلام ده كله عشان يكون عارف. طبعا بتقول له انا عايز عمل عن بعد ولا عايز تيجي مقر الشركه، انا عايز اضافه موقع، انا عايز ايه، انت اللي بتختار الكلام ده كله. وخلي بالك انك لما بتختار حاجه هنا وبتكتبها هي الحاجه اللي بتتأيد عليك، الحاجه اللي بتتحفظ عليك، فخلي بالك من الكلام دوت. انا بعمل الغاء هنا، وكل واحد هنا عايز يعمل حاجه معينه هو بيعملها. تمام. نبدأ بقى ندخل في حاجة تانية. في حاجة مهمة جدا عايز الفت نظركم اليها. هل ممكن اي حد يكتب اي خبرة وعادي الموقع هيصدقه والناس هتصدقه والشركات تصدقه؟ لا. ازاي بيتعرف ان هو بيكذب او بيقول اي كلام او الكلام ده؟ تعالوا ندخل هنا على اضافة القسم. في القسم ده اضافة حاجة اسمها مهارات. بنيجي على اضافة المهارات هنا وندوس، بيقول لك ايه، انت عايز تكتب هنا مثلا ايه، انت عامل كذا. انت بتيجي تقول له مثلا انا بعرف هنا يا عم HTML. بيقول لك طب هل انت فعلا بتعرف HTML؟ هتقول له اه طبعا ده انا بعرف اللغه دي كويس جدا. يقول لك طب ماشي حفظ، وايه تاني؟ تقول له ده انا بعرف كذا. يقول لك ماشي، بتعرف ايه تاني؟ اضافه مهارات، اضافه مهارات تانيه. تقول له اه، وتقعد تكتب بقى في مهارات في مهارات والكلام ده. بنعمل حفظ هنا للكلام ده كله، وبنقول له بيقول لك هنا ايه، بيقول لك المهاره حق المطلوب والكلام ده. احنا خلاص عملنا حفظ للكلام ده. بيجي يدخل هنا يقول لك في السكيلز ايه، انا عايز اعمل لك اختبار. يعمل لك اختبار في السكيل يشوفك فعلا انت بتكذب ولا لا. ليه؟ لان هو بيعمل لك اختبار حقيقي. بتدخل اختبار، هو الموقع نفسه بيعمل لك اختبار في ال HTML. لو عديت من الاختبار اللي هو عامله لك ده، هو بيتاكد تماما وبيديك حاجه اسمها توثيق. اي شركه بتيجي تدخل بتلاقي التوثيق ده وتطلبك في الشغل على طول من غير ما تختبرك، لان الموقع خلاص اختبرك، والموقع هنا ما بيهزرش. تعال بقى نشوف تجربه عمليه من الكلام اللي احنا قلناه. قال لك هنا الخضوع لاختبارات هنا المهارات. ال HTML اللي انا كتبتها اهي، انا عايز اخضع هنا لاختبار المهاره. يديني بقى اسئله، يجي ال HTML هنا، ابدا بقى يا عم الامتحان، ورينا يا عم شطارتك، ورينا تقدر تعمل ايه. لو انت عديت من الامتحان والاسئله والكلام ده، بيجي يديك حاجه اسمها هنا توثيق. التوثيق اللي بيديهولك ده انت بتقدر زي ما قلنا بتشتغل بيه. اخر حاجه عايز اتكلم عليها هنا اضافه موقع. هنا في اضافه الموقع هنا عايزين مثلا نضيف لغه. اكتب اللغه اللي انت بتتقنها وبتعرفها، ويا ريت يا جماعه كل واحد يكتب نسبه لغه ويكتب الحاجه اللي هو يعرفها، واللي ما يعرفش حاجه ما يكتبهاش والكلام ده، عشان ما حدش بس ايه يعني يحرج نفسه مع حد والصفحه بتاعته تبقى يعني بالنسبه للناس او يعني كاذبه او حاجه زي كده. لان الناس هنا في الاماكن دي او موقع مهم زي ده ما بتهزرش. انا قلت لكم تقريبا على كل حاجه. ملخص الموضوع دوت انك لازم تكتب كل انواع الخبرات بتاعتك، ولازم تكون متاكد منها. السكيلز اللي انت بتعملها المهارات لازم تكون متاكد منها، ويا ريت تعمل اختبار عشان تتوثق معاك. لازم تختار صوره بالطريقه اللي اتكلمنا عليها. مش عايز تختار هنا في الواجهه مش مشكله، الكلام ده كله. التوظيف هنا بيختار شويه حاجات معينه انت بتضيفها. تمام. بتنزل بوستات وبتعمل كونكت مع الناس، وده مهم جدا. بتعمل فولورز مهم جدا، وبتاخدهم عن طريق الفيس، وبتكلم ناس كتير في نفس المجال، وبتبدا تتابع ناس في نفس مجالك. ده كل حاجه تقريبا على لينكد ان. وسامحوني اذا كانت في حاجه ناقصه بقى ولا حاجه، بس هو ان شاء الله ده كل حاجه عن لينكد ان. تقدر تدخل انت وتعمل بحث وسيرش، هتلاقي حاجات كويسه جدا انت ممكن تضيفها لنفسك. انا خلصت كل اللي عندي، ولو حد ليه اي سؤال ممكن يكتبه في التعليقات. وشكرا لكم وربنا يوفقكم.